بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو اللي فات شرحنا ازاي نعمل الابسيلينج، النهارده هنشرح ازاي نعمل الكروس سيلينج. سريعا، ايه الكروس سيلينج؟ ان انا العميل بعد ما يشتري المنتج الاولاني او المنتج رقم واحد اللي هو كان داخل عليه من الاعلان، وهو بيشتريه او بعد ما اشتراه بعرض عليه منتج اخر بسعر منافس. ولازم نقف عند كلمة سعر منافس، يعني يكون المنتج ده اوريدي محطوط عندك مثلا على الويب سايت مثلا ب 200 جنيه، فتعرضه انت عليه ب 100 120، فهيبقى فعلا سعر منافس. هو لو دخل شاف المنتج ده عندك على الستور ب 100 وانت جاي تقول له عرض خاص عشان انت اشتريت مني المنتج ده ب 100، طب ما هو اصلا ب 100 يا بيه، انت جاي تضحك عليا. لكن لما افتح على الويب سايت عندك الاقيه ب 200 واجي اشتري الاقيه عندك ب 100، واو كده فعلا واو. فنظبطها ازاي؟ يلا بينا. من التطبيقات هتروح على اكتشف تطبيقات اكتر، وبعدين هتروح على تحسين النتائج والمبيعات. المره اللي فاتت اشتغلنا على حزم المنتجات او العروض المجمعه اللي هي الاب سيلينج. تعالى المره دي نعمل كروس سيلينج او البيع العرضي بقى زي ما بيقولوا يعني. طيب او مش عارف يسموه ايه بالعربي. طيب اول حاجه بعمل ايه؟ بقول له تثبيت تاكيد، وبعدين اروح اقول له اداره. هنا بقى تدار من جوه حته الكروس سيلينج. يعني الاب سيلينج لما قلنا له اداره ما قلناش على حاجه، لان الاب سيلينج يدار من داخل المنتج الواحد، من جوه المنتج اللي انت عايز تابسل عليه بتعملها. اما الكروس سيلينج ما تنفعش من جوه المنتج. ليه؟ لان هي عده منتجات مع بعضها، فليها مكان معين تدار فيه. طب انا لو طلعت في اي حته اجيبه منين تاني يا باشا؟ تطبيقات اكتر، هوبا ننزل على كروس سيلينج واقول له اداره. خلاص هروح على هذه الصفحه اللي بيقول لي لا يوجد كروس سيلينج حتى الان، لسه ما عملتش ولا كروس سيل على السايت. يلا يا باشا انشاء، ونعمل عنوان، والعنوان ده لينا احنا. العنوان ده مش هيظهر للعميل، ده مجرد لينا ايه. مثلا اقول ايه؟ كروس اللابتوب، او خلينا مثلا بقى في الترنج بتاعنا الترنج المحير مع الترنج الشورت. مثلا كان اسمه ايه المنتج التاني اللي كان عندنا؟ مش فاكر كان اسمه ايه المنتج التاني. ترنج رجالي مشجر، الترنج المشجر. يلا باشا، ده ايه؟ ده ليا انا، ده ليا انا عشان ابقى عارف ان دي الكورسايه اللي بتودي اللي بتودي العميل اللي اشترى الترنج المحير انه يروح يشتري الترنج المشجر. حلو الكلام، حلو الكلام. طيب هل الكورس مفعل ولا لا؟ طبعا هتفعله عشان يبدا يشتغل. لازم تتك ايه على هنا. هنا بيسالك عندما يقوم العميل بشراء انهي منتج اعرض عليه انهي منتج. بيسألك، فاحنا عشان مسميين فوق صح، عشان دايما بقعد اقول لك التسميه تفرق جدا في شغلي، بتنظم لي الدنيا. فانا عشان خلاص عارف ان انا الترنج المحير اللي هشتريه هعرض عليه المشجر. هختار في اول واحده المنتج الذي يتم شراؤه المحير، يظهر للعميل اقتراح باضافه منتج المشجر. طبعا ما تروحش تشتري الاثنين، تختار الاثنين هم نفس المنتج، ما هو مش عايزين ذكاء بقى. ما هو الراجل اشترى المحير، اعرض عليه المحير بسعر اقل. كده بدمر نفسي يعني. طيب معلش سريعا، المحير عندي بكام؟ ب 300، والمشجر عندي بكام؟ ب 250. يبقى انا هعرض على العميل المشجر اللي هو المفروض سعره كام؟ 250. حلو. يقول لي سعر المنتج في الكروس سيل كام؟ هنا ده سعر انهي منتج من الاثنين دول؟ ده اللي هيتعرض للعميل بعد ما يشتري ده. يبقى العميل هيشتري ده ب 300 وبعدين يتعرض عليه ده اصلا عندي على الويب سايت بكام؟ ب 250. ما احطوش هنا ب 250. ما كانك يا ابو زيد ما غزيت. عايز تجربها وتضحك على العميل براحتك، بس يعني مش ده الصح. امال ايه الصح بتاعها؟ 200 مثلا. او يعني اوقات بقى كنا بنعملها كده في التصفيات. لو انا مثلا بصفي منتج بحط عليه بقى عرض، يعني بيسموه كده ايه؟ you cannot refuse. I will give you an offer that you cannot refuse. عرض لا يمكن رفضه. باشا الترنج ده ب 120 جنيه. يلا احنا بنضحي. طبعا انا ببقى بصفيه، يعني انا بيبقى عندي مثلا كسر مقاسات معينه او السيزون خلص او بيخلص، فبقوم بصفي بقوم طلعه بسعر جملته. انا لو جايبه ب 120 وبعته ب 120 زي الفل. لو جايبه ب 200 وبعته ب 200 يا عم فضل ونعمه. دي حاجه اسمها ايه؟ بسيل فلوسي. يعني فلوس بدل ما هي قاعده في بضاعه على الرف، لا انا معايا سيوله، معايا فلوس عشان اقدر اجيب بيها شغل جديد للسيزون الجديد. هكذا تدار الامور. فاوقات كنت بعمل ابسلات، كروس سيل بسعر ايه؟ لا يمكن رفضه. ما هو استحاله يكون هو العميل شاري مثلا ترنج 300 جنيه تقول له خد واحد هديه ب 100 جنيه كمان. الله
يعني الاثنين واقفين ب 400. الله، ده سعر هايل. فصباح الفل. طيب نرجع لموضوعنا. فكده هيعرض هو على العميل انه يشتري الترنج المشجر اللي هو اصلا سعره 250 جنيه، هيعرض هو على عميل ب 200. ولو العميل دخل على الويب سايت واتاكد هيلاقي انه فعلا المنتج ده سعره 250 على السايت. وبعدين بيطلع للعميل، طبعا بيطلع للعميل بقى ايه؟ بيطلع للعميل كده تكست تقراه انت هنا كده، هكتبه هنا دلوقتي. بيقراه العميل وبيظهر له زرارين، زرار موافقه او زرار رفض. موافقه انه موافق على العرض، موافق يضيف هذا المنتج بهذا السعر على الاوردر بتاعه، او لا رافض انه مش عايز المنتج ده ومش مهتم بيه. طيب هو لازم كل الناس توافق؟ طبعا لا، بس انا عايز يا عم 2 من 10، يعني 20%، عايز يا عم 10%. دي كلها حاجات اكسترا انت مش صارف عليها جنيه. لو من كل 10 عملاء جالك 2 بس قالوا موافقين، فضل ونعمه. بتعرض له هنا اوفر، تكتب له هنا كلمتين ان انت مثلا عشان انت عميل مميز عندنا وقررت تشتري الترنج المحير اللي هو اسم المنتج بتاعنا، قررنا نديلك اوفر هايل جدا. تقدر دلوقتي تشتري الترنج المشجر معاه بسعر 200 جنيه بدلا من 250 جنيه، وكمان هيجي القطعتين او الترنجين ايا كان بنفس مصاريف الشحن. او لو انت اصلا عامل شحن مجاني هتقول هتاخد على الاثنين شحن مجاني، وهكذا. تقدر بقى ايه تظبط الكونتنت ده كده ومثلا تيجي هنا تقوم مديله حته كده مثلا حمرا كده مثلا ولا خضرا. احنا عملنا ايه؟ العك اللي انا عملته. طب نرجع هذا العبث. anyway يا جماعه، عشان بس ايه تمام حلوه كده. ومثلا ممكن نعمل دي كده ايه، نعمل لها هايلايت برضو كده. هو ده ايه؟ ده الهايلايت ولا ده؟ اعتقد ده الهايلايت. حلو كده، صح كده مثلا. ونديله مثلا بولد، ونديله مثلا هيدنج 3 كبير قوي بصراحه، هيدنج 4 او 5 يبقى ظريف. حلو كده. طيب وهيطلع هنا زرارين زي ما قلت لك. زرار العميل ممكن يضغط عليه يقول موافق، وساعتها هيتضاف على الاوردر بتاعه الترنج المشجر ب 200 جنيه، او لا، وساعتها هيقول له خلاص شكرا، ما فيش حاجه تتعمل اكتر من كده. كمان ممكن اكتب هنا نص على زر الموافقه، يعني الزرار ده اللي هو يضغط عليه يقول موافق، هقول موافق. مثلا ممكن حتى بقى عاميه عاوز اضيف الترنج المشجر، لا شكرا مش محتاجه مثلا. خلصنا كده يا ريس. اقول له حفظ. موضوع اسهل من السهوله. وظهر بقى كده عندي في الكروس سيلينج ان في كروس ترنج محير في الترنج المشجر، وافتحه الاقي اللي انا عملته متضاف جوه. تعالى بقى نشوف لو انا كعميل هشتري الترنج المحير ايه اللي هيحصل معاه دلوقتي. ندي بس واحده ريفرش كده. تمام، انا هشتري قطعه واحده ابيض اكس لارج، وهكتب هنا اسمي ورقم الجوال والمحافظه، ومش فاكر كنا ده عاملينه اسينشال ولا لا، او يعني مانداتوري ولا لا، مش مشكله. خلينا كده ناخد ده كده كوبي، واي عنوان واضغط هنا للشراء. ثانيه واحده، ستوب. مش انا عملت اوردر دلوقتي؟ ثانيه واحده، روح على الطلبات كده، كل الطلبات اهو يا باشا. الاوردر لسه ظاهر حالا بالا اهو، اللي كان اسمه سبيربي ده. حلو. بكام دلوقتي السبيربي ده يا ريس؟ لو دخلت كده جواه في ترنج رجالي مشجر فقط. احنا طالبين مشجر ولا محير؟ نسيت. طب معلش خلينا نعمل اوردر جديد، عشان انا بس يبدو ان في حاجه غلط، او انا استخدمت داتا ما طالب بيها قبل كده فدخل الاوردرات على بعضها. معلش خلينا تاني نروح على الترنج المحير ده. والله انت حيرت هنا معاك ترنج محير انت. هشتري قطعه واحده اسود 2 اكس، وهكتب هنا مثلا او سامر تيست. يلا يا عم عشان يبقى حافظينه اهو، 0 100 اي رقم مثلا، ونفس الرقم هنا تاني، والعنوان
تيست. يلا بينا اضغط هنا للشراء، طلع لي اهو الابسيلنج اهو، اسف طلع لي الكروس سيلينج اهو، اللي هو عايز اضيف الترنج المشجر، لا شكرا مش محتاجه. نروح كده نعمل كل الطلبات اهو، ظهر اهو يا باشا، ظهر اهو بالترنج المحير اهو كده، ظبطت مظبوط الحمد لله. كده العميل ده اشترى الترنج المحير ب 300 جنيه. حلو. هنا بقى بيقول لك ايه؟ بيقول لك عشان انت عميل مميز عندنا وقررت تشتري الترنج المحير، قررنا نديك اوفر مهيل جدا، تقدر تشتري المشجر ب 200 بدل 250. وهو اهو هيشوف ان سعر الترنج اصلا 300 وانا مديهوله ب 200 بدل 250، او ممكن نبقى نعدي دي خلي 300 اللي هو سعر المنتج الاصلي. شكرا يا باشا، شكرا يا باشا، انا عايز اضيف المنتج. لا مش عايزه، انا عايز اضيف المنتج. اول ما قلت له قال لي تمام كده شكرا، وادي الاوردر بتاعك بقى عباره عن ترنج محير وترنج رجالي. واجي هنا بقى كده يا باشا على كل الطلبات، هتلاقي الاوردر ده بقى ب 660 جنيه عباره عن ترنج محير وترنج رجالي مشجر. اذا عملنا كروس سيلينج وقيمه الاوردر زادت ومحتوى الاوردر زاد، وعملنا اي او في اعلى، وظبطنا كل الزبلايت اللي في الدنيا لما عملنا الكروس سيلينج. يعني مش عايز اقول لك قد ايه هو مهم جدا وقد ايه هو مفيد جدا. ارجوك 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 حاول تستخدم دايما الكروس سيلينج في ايا كان شغال في ايه، في المطبخ يا باشا صباح الفل، ده الملعب كله، لان في حاجات كتير بتكمل بعضها، وست البيت دايما بتطلب باكجات مع بعض. انا عايز اجيب القشره دي والفورمه دي والمكنه دي والجهاز ده والمعلقه دي وطقم الشوك ده مع بعض يا باشا في صباح الفل. يعني احنا اوقات بنقعد نعمل كذا كروس سيل ورا بعض. طب تاخد ده؟ لا. طب تاخد ده؟ لا. طب تاخد ده؟ لا. يعني ممكن تعمل 2 3 4 كروس سيل ورا بعض زي ما انت عايز، بس الغرض النهائي ان العميل يشتري اكبر قدر ممكن من المنتجات داخل نفس الاوردر. اشوفك ان شاء الله على الف خير وسلامه الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.